ومرحبا بكم في قناتي سوريا كوكينج. هذا فيديو راح تكون un peu spécial car ça sera la première sur ma chaîne ونتمنى التوفيق من رب العالمين واكيد تشجيعاتكم وانتقاداتكم راح نطور من حالي. اليوم ان شاء الله وبمناسبه لا سان فالونتان عيد الحب وان شاء الله تكون ايامكم كلها حب وسعاده، راح نقدم لكم ان جاتو على شكل قلب. C'est un gâteau de base pâte sablée ونعمره ان شاء الله ب la crème diplomate et j'espère que ça va vous plaire. Alors اول شيء نبداو بالبسكوي. دونك المقادير عندي 400 غرام طحين فارينة، 400 غرام de farine، عندي 200 غرام زبدة او مارغرين، 180 غرام سكر ناعم سكر غلاس، عندي 50 غرام بودرة داموند بودرة اللوز، حبتين بيض، ملح وفانيلا. اولا نغربلو الفارينة تاعنا، نغربلوها لازم نهوو الفارينة ديالنا، لازم نهووها بور كو باش ما ديرناش دي غريمون في لاباط تاعنا. كمان لا بودر داموند لازم نجوزوها كمان في السيار. عندنا aussi 180 غرام تاع سكر غلاس نجوزوه تاني في السيار باش نهوبوه. الو نعاود المقادير. قلنا عندنا 400 غرام تاع الفارينة مع 50 غرام تاع لا بودر داموند و 180 غرام تاع السكر غلاس ورانا نصيرو فيهم. فوالا السكر تاعنا والفارينة واللوز رانا سيرناهم. دونك on va mélanger tout ça نحطوه dans un robot ونعجنو لا بات ديالنا. دونك انا عندي ان روبو جو بريفير نعجن لا بات سابلي تاعي في dans un mixeur. Donc on va mettre le tout. هاد لا كونتيتي راح ندير بيها 3 étages تاع اللوغا. فوالا نديرو قرصة ملح، عندي لا فاني، فوالا et bien sûr الزبدة ديالنا. ونبدا نعجنوها بشويه شويه حتى يدخلوا كامل فيها لي زانغريديون.
فوالا تكون العجينه هكا. غادي نشوفوا لي زانغريديون كاع تخلطوا مليح. دونك اون فا راجوتي البيض حبه حبه ان باغ ان. كي نربي الحبه البيض الاولى نستناها نشوف قبل اذا لاباط بدات تنجمع لي ولا نحتاج البيضه الثانيه. هنا لاباط قريب تنجمع دونك نخلي نزيد شويه نعجنها شويه. هنا الفرينه تاعي راهي شربت كامل لي زانغريديون. فوالا تري بيان. بعد ما عجنا العجينه تاعنا في الخلاط دونك كيسكو فا فير اون فا ليكرازي افيك لا بوم دو لا مان. هاد العمليه تري امبورطون باش يعني ما نعجنوش. Juste, on va l'écraser. ونطموها ونلموها ها. فوالا notre pâte راهي واجده. دونك انا حنقسمها على 3 لانه كما قلت لكم سي غاتو دو 3 ايطاج. نغلفها بفيلم اليمونتير ومن بعد نخليها ترتاح في الثلاجه على الاقل ساعه قبل ما نبداو نخدموها. دونك اون فا كوبي فوالا. وكما قلت لكم اعزائي المشاهدين حبه بيض انا ما كملتهاش باسكو الفرينه تاعي شربت كل لي زانغريديون. دونك على تعرفوا كما تعرفوا انه شاك فارين و لو تيب تاعها. فوالا فوالا نحطوها دون ان فيلم اليمونتير. فوالا ندخلها ترتاح كما قلت لكم على الاقل ساعه في الثلاجه. هاي لا تخوازيام. فوالا دونك نخلوهم يرتاحوا ساعه في الثلاجه. بعد ما ارتاحت لاباط تاعنا ساعه في الثلاجه دوك نفتحوها ونفاسونيوها على شكل قلب. فبسلنا في الباكيسه.
نبدا نفتح فيها. نفتحوها هكذا تكينا سهله في الخدمه. نفتحوها انviron 1 سنتيمتر. فوالا بعد ما فتحناها انا قطعت حطيت ورق هنا راني قطعت ورقه على شكل قلب. فوالا دونك نحطوها على لاباط تاعنا. نحطوها مليح باش نقطعو الشكل، باش نقطعو لاباط تاعنا على شكل قلب. نتبعو نروحو غير بالعقل. لي بور حاولوا نرتبوهم. لا قلبك فوالا ونشكلو القلب ديالنا. ونحو الزايد كامل نحوه، وكي نحوه غير بالعقل باش ما نخسروش الشكل تاع القلب. كيما الشكل تاع القلب vous pouvez l'imprimer. اذا ما قدرتوش ترسموه وتقطعوه vous pouvez l'imprimer, ce sera plus facile pour vous. فوالا نحط كامل l'excédent وكيما قلت لكم on fait très attention. وهاد لاباط اللي قعدت لنا بيان سور vous pouvez تقدروا تلونوها وديروا اشكال باش ديكوريو بها لو كيك تاعكم، قلب، ورده، اللي تحبوا.
ندير لك هنا فوالا القلب تاعنا راه تشكلنا. Très bien. ونعاودوا العملية لي دو بات اللي قعدونا. من بعد نحطوها ديريكتومون في السيلة. فوالا هاو البسكوي تاعنا بعد ما شكلناه على شكل قلب. دونك نسخنوا الفرن على درجة حرارة 170 درجة ونطيبوهم بوندون 25 مينوت. لازم البسكوي تاعنا يكون محمر باش يشد لنا مع لا كريم باش ما فوالا. نطيبوهم ونرجع لكم. بعد ما طاب الكيك تاعنا فوالا شوفوا كيفاش تحمر. نخلوه يبرد تماما قبل ما نبداو لا ديكوراسيون ديالنا. الوغ هنايا عندنا لا كريم ديبلومات. La crème diplomate, c'est un mélange de deux crèmes. Une crème pâtissière avec une crème fouettée. أنا la crème fouettée تاعي صرت لها لا ماسكاربون ولا كريم تشيز اللي هي الجبنة الطرية باش تعطينا ذوق أحسن. ألو عندنا المقادير. عندنا 450 غرام حليب، عندنا 90 غرام سكر، 45 غرام زبدة، 4 صفار بيض، عندنا هنا 50 غرام مايزينا، عندنا لا جيلاتين 5 غرامات، وهنا الماء باش بور إيدغاتي لا جيلاتين تاعنا. اي بور لا كريم فويتي عندنا 225 غرام دو لا كريم ليكيد، وعندنا 75 غرام دو لا ماسكاربون او كريم تشيز كما قلت لكم جبنه طريه. اولا نبداو on va hydrater notre gélatine في الماء بارد ونخلوها ترتاح على الاقل 10 minutes. فوالا حنا واش نديرو؟ ناخدو الحليب تاعنا باش نسخنوه، نحطو عليه بيان سور اللي ما نستغناوش عليها لافاني كوم لا كريم ديبلومات. لا كريم اللي درتها سي اون كريم ديبلومات لافاني. وهذا الحليب نحطوه يسخن غير قريب يجي يغلي نحوه من الفرن. فوالا نحطو الحليب تاعنا يسخن اون فا غيميوي، وكما قلت لكم غير يجي يغلي نحوه من على النار. alors dans un saladier نحطو 4 صفار بيض تاعنا، نزيدو السكر تاعنا ونخلطوهم لونو اللون الابيض. فوالا نزيدو نحطو المايزينا ونحركو jusqu'à obtenir un mélange très lisse.
الميلونج تاعنا فوالا الي ليس اي هوموجين. دونك دوكا نحطو عليه الحليب اللي حطيناه يغلي مع لافاني. الحليب تاعنا سخن، دونك نحطوه ونحركوه بسرعه باش البيض تاعنا ما يطيبش. فوالا نرجعوا للكاسرونه ونرجعوا مره ثانيه على النار حتى تتقى لنا لا كريم ديالنا. دونك فوالا نحركوا الخليط تاعنا حتى لا كريم تاعنا تتقال، وما نحوش يدينا على كاسرونه سينو لا كريم تاعنا تتقلص لنا. فوالا لا كريم تاعنا هذه هي لا تيكستور تاعها، دونك راهي جاهزه. دونك نحطوا عليها لا جيلاتين ونزيدوا لها الزبده. الكريم تاعنا ناخذوا لا جيلاتين تاعنا نقطروها ونحطوها في لا كريم باتيسير وندوبوها مليح على كريم. فوالا شفتوا لا تيكستور تاعها، شوفوا شحال راهي ليس. نزيدوا لها الزبده. لا كريم باتيسير احسن شيء توجدوها في الليل، لانه لازم تكون فريمون لازم تكون بارده باش نقدروا نخدموا بها. فوالا شوفوا تري ليس تري هوموجين. فوالا نحطوها في الريسيبيون et on va la filmer au contact باش ما يدخلهاش الهواء، ونخلوها تبرد على الاقل ساعتين. وكما فوالا دونك on va la filmer au contact ندخلوها في الثلاجه تبرد تماما. بعد ما بردت لا كريم باتيسير تاعنا، دوكا on va faire monter la crème chantilly. دونك كيما قلت لكم لا كريم ليكيد ولا ماسكاربون يكونوا فريمون باردين باش on va réussir notre crème. نحطوا لا كريم ليكيد تاعنا نزيدو لا ماسكاربون ولا كيما قلت لكم كريم تشيز جبنه طريه ونبداو نطلعوها. فوالا لا كريم تاعنا تقالت فوالا كيما راكو تشوفوا. فوالا دوك نجيب لا كريم باتيسير تاعي ونعاود نحلها.
دونك نبدا نخلط لا كريم باتيسير مع لا كريم فويتي تاعنا. نديرها اون دو فوا. فوالا لا كريم ديبلومات تاعنا راهي واجده. نحطوها دون اون بوش ادوي ونخلوها في الثلاجه 30 دقيقه في الثلاجه باش تبرد. دونك رانا وصلنا للمرحله تاع لا ديكوراسيون، سي لو مومون بريفيري ديالي. دونك عندنا بور لا ديكوراسيون عندنا دي ميني ماكارون. ان شاء الله يجي نهار ونعمل لكم اون ريسيت على لي ماكارون. عندي دو لا فرومبواز، عندي دي ميرتي وزوج وريدات pour juste la décoration. وعندنا لا فريز قطعتها على 2. فوالا نبداو بسم الله، نبداو نعمرو لو كيك تاعنا. Donc نكملو. فوالا دونك قبل ما نحطو عليها لي فروي نحطوها داخل الثلاجه على الاقل 30 دقيقه. الوغ نبداو ان شاء الله بعد ما ريح الكيك تاعنا 30 دقيقه في الثلاجه. دونك نبداو on va faire une petite décoration. pour la décoration c'est un choix، يعني كيما تحبوا ديكوريو الكيك تاعكم. ناخذ شويه نزيدو هاد الحبه ماكارون نديروها هنا. وكما قلت لكم لا ديكوراسيون سي ان شوا، يعني تقدروا ديكوريوها اي فواكه عندكم تكون موسميه، دي شوكولا، دي بونبون، دي بسكوي، اللي يريحكم.
عجبكم هذا الجاتو تقدروا تعتمدوه بور فو جاتو دانيفرسير، ديروا دي شيفر دي لتر، دونك سي لو ميم كونسيبت. فوالا. تاع لا فرومبوز. فوالا. فوالا نوتر كيك. ان شاء الله يكون عجبكم، ونتمنى انه تجربوه وتكتبوا لي التجربة تاعكم. يلا بصحتكم.